يسعد لي اوقاتكم اصدقائي. كوكتيل اليوم fresh، منعش وصيفي بامتياز. تعالوا معي لنشوف شو بدنا نعمل. عندي بطيخ، شو بتتوقعوا رح نعمل بالبطيخ؟ رح اعمل لهم موديل لحتى طلع العصير. رح طلع هاي ورح نجيب عرق. تقدروا تستخدموا اي عرق انتو بتحبوه، انا راح استعمل هيدا النوع. الكسرة هي تلت تلتين، تلت عرق وتلتين عصير البطيخ. طبعا ما بدي انسى احط لها ثلج. وعندي شوية نعناع. فرح زينها بالنعناع. وطبعا شو في اطيب من البطيخ وجبنه ونعناع مع كاس العرق؟ صديقي، تذكر انه صحتك مش لعبه، اشرب بمسؤوليه على طول. Cheers. جربوها وخبروني. روعة. Cheers.